جاني iPhone هديه من يومين، نزلت الفيديو على التيك توك مبسوط فيه معلم، من فرحه قلب، من غشمنه وعقل صغير نزلته على التيك توك، قام العالم الحساد ضلوا وراي لاجوا بدهم يخربوا لي بيتي. الفيديو وطلبتني على طاولة الحوار، وطلبت مني كثير طلبات، امسح الفيديو واعتذر منه وساوي كثير شغلات، قام انا رفضت لاني بعرف حالي مو غلطان، وروحوا شوف الفيديو بتعرفوا انه انا مالي غلطان. رجعت على البيت وما رديت عليهم، قام بدل ما يشتغلوا معي محاكم وشغل قانون باعتين 35 زلمة لعندي على البيت.